السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم وصفه ديال التيراميسو. الطريقه ديالي في تحضير التيراميسو الايطالي، ديسير او تحليه ايطاليه معروفه طبعا. وهاد الطريقه ديالي هذه كتجي زوينه وراها سهله. كنديرها ماشي بلا باغيابون، كنديرها حتى هي بصفاد البيض، ولكن كندير بواحد الطريقه سهله ما تحتاجي فيها لا الترمومتر لا والو، وكتجي لذيذه بزاف. يعني لا كريم ولا لا باغي ديال التيراميسو كتجي بنينه موسوز وكريموز من ألذ ما يكون. نتمنى يعجبك الفيديو، نخليك مع الوصفه. فبسم الله، اول حاجه كنبداو بها هي كنقطروا القهوه. انا كنفضل اني نديرها بقهوه مسوسه، ما كنديرش سيرو ديال القهوه. كنقطر القهوه وكندير فيها معلقه صغيره ديال الزيت د الليمون او المندرين، كيطلق فيها كنديروا فيها وهي باقا سخونه باش كيطلق فيها. من بعد كندير طنجره فيها الماء فوق النار حتى كتغلي، وكناخذ واحد جبانه او اناء اخر كندير فيه 4 ديال صفورة البيض، كنزيد عليهم 120 غرام ديال السكر سنيد، شويه د الملحه، وكندير معلقه صغيره ديال الفاني. نخلطهم مزيان، ومجرد ما كيغلى لينا داك الماء اللي في الطنجره كنقصوا العافيه عليه، كنديروا على عافيه مهيله، وكنديروا فوق منه هاد الاناء اللي فيه البيض، ومباشره كنبداو نطربوا وهو فوق العافيه. كنبداو نطربوا حتى كيضاعف لينا الحجم ديالو، كيولي هكا بيض، اللون ديالو بيض والقوام ديالو كريمي وتيكون اللون ديالو فاتح. حنايا دابا هذه بحال كتخرج لينا تقريبا بحال لاباغيابون، بحال الطريقه اللي كنا صوبنا بها لاباغيابون في تشيز كيك الكيوي. غير هو ما كيحتاج فيها لا السيرو ولا الوالو، مباشره فوق النار كتخرج لينا زوينه. دونك انا حطيتها على جنب باش تبرد، ومشيت جبت الماسكاربون ديالي، جبنات الماسكاربون. عندي هنا 250 غرام ديال الماسكاربون، وكنطربها باش تسلق ليا مزيان، باش نقدر نخلطها مع الخليط الاول، يعني نمزجها مع الخليط الاول. فمجرد ما كتطلق ليا كندير كنمشي نجيب الخليط ديالي الاول ديالي، يعني لاباغي ديالي ديال صفاد البيض والسكر، وكنبدا تنزيد عليها الماسكاربون وتنبدا نخلطها مزيان تدريجيا حتى كيندمج ليا داك الماسكاربون مع البيض ومع السكر. حتى كيولي بحال هكا كيف ما كتلاحظوا، صافي اندمج ليا مزيان. حطيته عاوتاني على جنب، مشيت جبت كريمه الخفق ديالي ولا كريم فريش. عندي هنايا 150 غرام ديال الكريم فريش. انا بالعاني كنبغي ندير كريم فريش قل من الماسكاربون باش يبقى ليا يعني المذاق ديال الماسكاربون في الكريمه اولا في لاباغي. وكنطربها، ما كنزيدش عليها السكر. بارك عليا داك السكر اللي درت في الاول راه كافي، وغير الا كنتي كتبغي الحلاوه ديك الساعه تزيدي. بون هنايا طلبتو غير يعني طلعتو نص طلعه اولا سيمي مونتي، يعني كريم سيمي مونتي، ما طلعتهاش تقصحت ليا، وانما اون فوا شدتها صافي حبست. كنزيد على الخليط ديالي الاول، كنزيد عليه غير واحد شويه وكنخلطو مزيان بلا سباتول عاد، باش كنزيد لا كريم ديالي كامله، وكنبدا نخلطها بحذر بشويه من تحت الفوق باش ما نطيحش لا كريم اللي عاد طلعت. فكيف ما كتلاحظوا كنخلطها هكا بحذر حتى كنحصلوا على هذا هو لا كريم ديالنا ولا لاباغي ديال التيراميسو ديالنا راه وجدات دابا. فكنمشي كنجيب الاناء اللي غنمونطي فيه التيراميسو ديالي. عندي هنا لي بسكوي اللي كنت وجدت معكم البارح في الفيديو اللي حطيت البارح، كنغطسهم طبعا في القهوه اللي منسمه بزاف ديال الليمون. كنبدا نغطسهم ونستفهم في الاناء ديالي واحد حدا الاخر، نحاول نزحمهم ما يكونوش فارقين بزاف، وطبعا كناجستيهم على حسب الاناء. انا عندي هذا الاناء مربع فيه لتحت، من فوق غيجيوني مقادين، غيجيني وحده وحده لتحت، جاني شويه كان خاصني نقص من البسكوي. وكنكب عليه ديك الطبقه الاولى ديال البسكوي، كنكب عليها الطبقه الاولى ديال لا كريم، نصف الكميه ديال لا كريم ديالي كنكبها عليها ونفردها جيدا فوق البسكوي، وتندردر عليها بودره الكاكاو. ممكن نديروا عليها الشوكولا، مثلا لي بيبيت شوكولا اولا شكلاط محكوك. انا كنبغي بودره الكاكاو لانه مر، لان انا ما عنديش مع الحلاوه بزاف، فكنحاول اكيليبري كندير بودره الكاكاو. وكنكب الطبقه الثانيه ديال لا كريم. كيف ما كتلاحظوا لا كريم كتجي موسوز وكتجي كريمه زوينه بزاف، ما فيها لا جيلاتين، غير صفاد البيض ولا كريم والمسكربون. صافي الطبقه الثانيه وكنغطيها وكندخلها للثلاجه. من الاحسن تبات ليله كامله، من الاحسن ليله كامله. صافي كنجبدها كنعاود ندير عليها البودره الكاكاو او الا عندكم شكلاط محكوك، وكنقدمها بارده.
كتجي لذيذه لذيذه بزاف. من الديسيرات المفضله عندي انا هذه، وراه صدقوني راه كتجي بحال ديال لي ريستورون، بنينه، كتجي بنينه بزاف وكريموز وموسوز ولذيذه يعني. جربوها على حسابي، غادي تعجبكم وغتعجب جميع افراد العائله. فنتمنى يعجبكم الفيديو، ونتمنى ان هاد الوصفه تكون سهله وافادتكم وانكم تجربوها. وخليوا لي لايك وكومنتي الا عجبتكم، والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.